أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام الشهر الحرام بالشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات والحرمات قصاص. قصاص. अब वक़फ़ करेंगे قصاص. قصاص. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. आपने शुरू में हराम पढ़ दिया, अश्शहरुल हराम है। दोबारा पढ़ो। الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم فمن اعتدى عليكم فاعتدوا فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. فمن اعتدى عليكم بمثل فاعتدوا छोड़ दिया आपने, فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله. لفظ الله कलम खूब मोटा. واتقوا الله واعلموا واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين واعلموا أن الله مع المتقين. مع المتقين.